طمنيني انت اهلا منيحة؟ وسهلا، اهلا وسهلا. انا منيحة منيحة. شلونك حماتي، شو اخبارك؟ مرحبا ريم. اهلين، ما تواخذونا، بنعرف انه عرسان يعني جايين بكير، حقكم علينا. لا لا ولا يهمك، اهلا وسهلا، تفضلوا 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 حماتي، اهلا وسهلا، نورتوا. قد الساعة؟ قد الساعة؟ صباحية مباركة يا عريس. الله يبارك فيك يا حماتي. ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيكم يا رب، الله يبارك فيكم. بما اننا مجموعين كلياتنا، شو رايكم هيك نكسبكم على فطور ظريف؟ ما انا هيك عامله حسابي، جبت معي فطور، قلت بركي ما في عندكم شي تاكلوه، بقى الله يرضى عليك خدهم جهزهم.